الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي وأزواجه أمهات المؤمنين وذريته وآل بيته كما صليت على سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. خوتي، قبل ما نصيفطوا لكم هاد les fiches techniques مكتوبين بالفيديو، غندير واحد المقدمة غير باش نلخص البرنامج ديالي، وسمحوا لي غادي نقرا بالفرنساويه المقدمة ونترجم بالدارجة على حسب الاستطاعه، وسمحوا لي. Étude agronomique des sols. Interdépendance dans l'amélioration de la technique agricole. Par exemple, une meilleure technique de fertilisation azotée d'une variété de blé moyennement productive conduit déjà à une augmentation de rendement. Mais cette meilleure technique de fertilisation azotée permet peut-être d'utiliser une variété plus productive. Cette variété ayant une capacité de production plus grande, elle nécessitera donc une fertilisation azotée plus abondante. Conséquences pratiques. Les progrès de l'agriculture d'une région peu évoluée ne sont pas obligatoirement lents, mais peuvent faire un bond de forte amplitude à condition de faire simultanément l'intégration de toutes les améliorations possibles et non de progresser par paliers successifs. Rappelons que les améliorations des terres ne doivent pas être faites dans un ordre quelconque. Premièrement, tenir compte des facteurs climatiques, adaptation de la culture aux conditions du milieu, climat, sol. Deuxièmement, évacuer l'excès d'eau, drainage ou de lutter contre la sécheresse, irrigation. Troisièmement, amélioration des propriétés physiques du sol. Ce devoir est très important. La teneur en calcium, amendement calcaire. La teneur en matière organique, également, elle est très importante. Amendement humique. Quatrièmement, amélioration des propriétés chimiques du sol. Très importante, fumure de redressement plus fumure de restitution égale fumure totale, apport d'engrais. Cinquièmement, choix des plants et semences sélectionnées, variétés productives, choix des races, bétail race améliorée. 6. Destruction des mauvaises herbes. 7. Lutte contre les parasites et maladies des cultures et bétail. 8. Choix de la main-d'œuvre spécialisée. 9. Machinisme, équipement adéquat. 10. Se procurer les produits, c'est-à-dire les intrants indispensables à l'exploitation dans les conditions moins onéreuses. 11. Vente des produits récoltés les plus rémunérateurs pour l'exploitant. Conclusion, le but de l'exploitation du domaine est donc essentiellement d'en tirer le maximum de rendement avec un profit raisonnable. دابا نعطيو تفسيرات هادشي، بان الانسان الا بغى يستغل شي غله خصو يشوف هاد الشروط باش ما يعكلش مع السنوات، لانه الا الانسان اولا خصو ديك الغلة يعرف واش هذاك الجو وداك الارض يليق ليها، لانه الا ما لاقليهاش الجو وغرستي ودرتي ف5 سنين ولا 6 سنين غادي كلشي غادي يمشي وغادي تخسر. ثانيا الا كانت البلاد فيها الماء كيتقلت خصك دير ال drainage، دير الفوسيات الا كان عندك الحدوره باش يبقى يجر داك الماء باش يجفف الارض، راه مهمة. ثانيا تصلح les améliorations des propriétés physiques، لانه الارض فيها 4 ديال الاصناف ديال التربة، كاين الرمل، كاين الصلصال، كاين ال calcaire، وكاين l'humus. L'humus هو الرشا. وعلى حسب النسبة الميويه ديال الارض، كيقولوا بالفرنساوي الا كانت بزاف فيها الصلصال كيسميوها les sols argileux، ولا فيها بزاف ديال l'humus les sols humiques، les sols calcaires، les sols sableux الا كان الرمل بزاف، على حسب النسبة المئويه. هادو les propriétés physiques. دابا نشوفوا حتى هما خص كيتصلحوا. فاش كيتصلحوا؟ بالكالسيوم، الجير. راه البلاد اللي ما فيهاش الجير، انا كنأكد، اللي ما فيهاش la chaux، ما فيهاش l'humus، راه l'engrais ما كيخدمش 100%. وراه عطينا لكم في الدروس، كاين هادشي بالتفسير بالحسابات. ما تعطيكش النتيجة مزيانه. الارض الرمل، شحال النسبة المئويه ديال l'humus خص يكون فيها؟ الصلصه اللي فيها argileuse، شحال النسبة المئويه اللي خص يكون فيها؟ وهكذا. و calcaire، كل راه عندكم المعطيات. وباش تزيد 1%، 1% ديال l'humus في واحد الارض، نعطيك غير مثال شنو هو l'humus: بحال طون ديال الغبار، طون ديال الغبار كيعطيك 100 كيلو ديال l'humus. الرشا ديالو كيعطيك 100 كيلو. هكاك الربيع، هكاك كاع الحاجة اللي هي كترشا. عندك سيدي هذا الغبار كيعطيك في طون كيعطيك 100 كيلو ديال l'humus. وباش تجيب 1% في ديك la couche ديال 30 سنتيمتر ديال الحرث، ديال la couche arable، خصك 300 طن ديال الغبار. donc غادي دير واحد l'amendement على 10 سنين ولا 15 عام، كل عام بقى تجيب ديكشي باش تصلح البلاد ديالك. وشكون اللي غايقول لك شحال فيها من بالنسبة للمياه ديال الغبار؟ هو تحليلات. وغنشوفوا الا ما كانش تحليلات كاين حل اخر، دابا نشوفوا من بعد ما نطولوا. وكاين عاد amélioration des propriétés chimiques. دابا هادوك les propriétés physiques هو الرمال، l'humus وال calcaire. دابا ال chimiques هما المواد الغذائية ديال النباتة، بحال الفوسفات، البوتاس، la chaux، et cetera. Amélioration هنا خصك، هنا حتى هادي راه مهمه، كما شفنا في الكسيبه، la ration d'entretien الا ما كانتش متوازنه، واخا تجيب la ration de production ما تعطيكش النتيجه الصحيحه، ما تعطيكش النتيجه. كذلك في الارض، الا ما عطيتيش الارض حقها كتسمى la fumure de redressement. خصك t'équilibrer la fumure ديال le sol، هو الاول يكون حتى هو متوازن، باش الا درتي la ration de restitution، ديكشي اللي داتك البلاد غادي تعطيك النتيجه. اما الا ما وازنتيش la fumure de redressement، واخا دير la fumure de production، تاكل الارض داك وتعطيك شي شوية اللي غيشيط. هذه مهمه، l'amélioration des propriétés chimiques du sol، fumure de redressement plus fumure de restitution. كاين الغبار ديال الارض وزيد عليها الغبار اللي كلات النباته، هادي زايد هادي عاد كتعطيك العدد ديال l'engrais اللي خصك دير في البلاد. ماشي هكاك صافي راه كنرمي 5 10 على 10 وما عرفناش الحساب وغير كنرميو. ودابا نشوفوا la loi du minimum: fumure totale égale fumure de redressement plus fumure de restitution. Donc باش يكون الغبار كامل خصني نعطي الغبار للارض، نعطي الارض حقها ونعطي للنباتة حقها. الغبار ديال الارض زائد الغبار ديال النباتة، هذا هو الغبار الكامل. دابا خص الاصناف اللي كتنتج. لانه شفنا جبتي واحد الزريعه فيها 30، كتعطي 30 قنطار، غير ايه ركزتي كنتي كتدي غير 10 ولا 15، ايه درتي تقدم مزيان. ولكن هذيك l'azote نقدروا الا كانت واحد la variété اكثر منها كتعطي 60 قنطار، غادي ندوبل ليها l'engrais ديالها. كما قلنا الا كان القنطار كيدي لك واحد العدد ديال المواد، وراه عندكم les tableaux كاينين هنا. في المثال القنطار الزرع كيدي لك نقولوا ثلاثة ديال les unités ديال l'azote، وكيجي لك deux unités ديال الفوسفات، وثلاثة les unités ديال البوتاس. هاد unité دابا نشوفوا، ما خصناش نخلطوا les unités مع الكيلو ديال l'engrais. مثلا sulfate d'ammoniac. 21 21 شنو هو؟ شنو المعنى ديالها؟ وفي غير 21 كيلو ديال l'azote في 100 كيلو، ماشي 100 كيلو اللي درتي د l'engrais، لا لا، درتي غير 21 كيلو فقط. دابا نمثل لكم ودرنا لكم الحساب كيفاش تكالكوليو ملي غادي تشوف les unités. في المثال l'azote خصك 90 unités، درنا لك واحد النموذج ديال الحساب شحال d'engrais غادي تجيب. هذاك l'engrais واخا فيه 4 ولا 5 د قناطر بحرا جابوا لك ديك 90. بحال دابا كاين 46 l'urée في 46% d'azote، 46 كيلو في 100 كيلو. sulfate d'ammoniac فيه 21 كيلو في 100 كيلو. عندك اسيدي l'ammonitrate فيه 33 في 100 كيلو. Donc الا قلنا 33 plus 60 هي 93 plus هذاك هو العدد. الا كانت كطلب لك 90 كيلو غادي اش غاديرو؟ نديرو بان 46 ونجيبو l'ammonitrate، 46 و l'ammonitrate، un quintal من هذا و un quintal من هذا، جوج قناطر. دابا بحال عطاونا 90، 46 و 30 هي 76، وتزيد عليها ال sulfate d'ammoniac كاع قنطر ولا نسخ اولا خنشه. دابا المهم هذاك الحسابات دابا نوصلوه، راه عطيناكم النموذج كيفاش العدد ديال l'engrais، ماشي العدد ديال les unités. Les unités كيدوك على المادة حره. انا قلت لك 21، شنو هي 21 كيلو د l'azote حره في 100 كيلو د ال mélange؟ هادي خصك ترد البال. ايوا سيدي، ولا بد destruction des mauvaises herbes. الفلاح خصو يبقى يخدم، يبقى يحيد الربيع سواء في الروز ولا في الجرده ولا في الزرع، خصو يخدم. لانه الربيع ها حنا كندوي باش نتقدموا باش ننتجوا، والربيع راه كيحيد لك 40 حتى ل 50% ديال الانتاج، كيخسرها لك. عندك اسيدي lutte contre les parasites et maladies des cultures et bétail. ولا بد نداويو الامراض سواء ديال الكسيبه اولا ديال الغله. وثانيا هنا choix de la main d'œuvre spécialisée، الانسان يتخير الخدامة اللي عندهم الحرفه، كيعرفوا يخدموا في الجرادي، كيعرفوا يخدموا الشمندر، يخدموا الروز، يخدموا القصاب، يخدموا كاوكاو، كيعرفوا عندهم تجربه. خص الانسان يتخير هاد الناس. والله واخا نزيد لهم في الخلاص، والله ما يخدموا ليا مزيان وما يغشوش. وعندك اسيدي ال machinisme، الالات باش تخدم خص يكونوا عندك مزيانين وصالحين. وهذيك الشيء راه فصلناه ليكم في الحرث، وقتاش ال roulage شنو كيصلح، ال herçage كيصلح، باش تشري دوك الالات اولا جماعه. المهم كاين كلشي في الدروس، غادي ما نطولوش الهضره. وثانيا se procurer les produits intrants indispensables. خصك المازوت، خصك l'engrais، خصك الزريعه، خصك هادي تشري. ايوا الله يجيب الانسان يشري بواحد الثمن مناسب، وكذلك يبيع المنتوج ديالو بواحد مناسب. هذا هو اللي كاين في هذه المقدمه. دابا هاد جوج النقط اللي يقول لك les améliorations، amélioration des propriétés physiques و amélioration des propriétés chimiques، راه مهمة بزاف. الله يجازيكم بخير، تصنتوا لهم، راه الدرس راه مهم وراه هو الساروت. كيقول لك l'humus et la chaux sont les deux piliers de l'agriculture. كنقولوا الاركان، الاسلام فيه خمسة الاركان، الايمان فيه ستة الاركان، الاحسان فيه الركن واحد، ان تعبدوا الله كانك تراه فان لم تكن تراه فانه يراك. هنا حتى في الفلاحة كاين جوج، يكذب عليكم الكذاب، وكاين اللي ضد هذا الشيء، لانه كاينين المفسدين. والله الا كاينين مفسدين، وقريتها، قال لك ما ديرش l'humus، راه بلا l'humus راه كيخدم. راه كذبوا. وفي التجربة في الاراضي ديال اللي كياخذوا بزاف l'humus، الفوسفات كيتنكل بربعه الخطرات اكثر من ديك الارض اللي ما فيهاش l'humus قد هذا. وفي l'analyse عندك الكمية ديال ال potasse كيف كيف. ما عرفوش فهمتوني؟ هاد الارض درنا التحليله، صبنا مثلا 100 كيلو د l'humus ال potasse فيها، الفوسفات فيها، وجينا لهاد البلاد صبنا فيها كذلك 100 كيلو ديال الفوسفات، كيف كيف في التحليلات. هذه اللي فيها l'humus بزاف كتعطيك ربعه الخطرات اكثر من هذه. في ال phosphate assimilable اللي يمكن تاكل هذيك. الا عطاتك هذه 4 كيلو مثلا تاكل النباته، هذا بحال كتعطيك كيلو، وعندهم نفس الكمية ديال الفوسفات في هذه الارض ونفس الفوسفات اللي هنا. وعطيناكم امثلة ديال الاراضي ديال les terres horticoles، وبالتجربه وبالتحليل وبالعلم بان صابوا بان البلاد اللي فيها l'humus، الفوسفات كيجيب لينا l'humus في واحد l'acide بحال l'acide sulfurique اللي فاسفي اللي كيخدم الفوسفات، كيذوبو باش يكون assimilable. حتى هاد l'acide ديال الغبار هي اللي كت attaquer الفوسفات باش ما يتحجرش مع ال calcaire باش يولي حجر، كيذوبو باش كيتنكل. دابا وهاد الشيء كلشي مكتوب هنا، انا غير عطيتكم مثال باش نخف لك العقل. انا كنأكد على les améliorations physiques فيها جوج: l'humus، انا قلت لك الغبار، طون الغبار بحال كيعطيك 100 كيلو، وهو خصك في الرمل. دابا تشوف في الجدول شحال خص يكون النسبة المئويه: 1.5، 1,5% d'humus dans les sols sableux، 3% dans les sols argileux ou dans les sols calcaires 2,5. دابا المهم كاينين بزاف des tableaux، بزاف les auteurs، ماشي غير auteur واحد، كاين لوغنفاك، كاين هذا، كاين l'UNECO، كاين كيعطوك التحليلات هادو. انا كنأكد على هذا les améliorations physiques و les améliorations chimiques. les améliorations chimiques هو المواد، خصك تعطي الارض l'engrais ديالها وتعطي النباتات l'engrais ديالها اللي خدات لك. وحتى هي كاين الجدول، انت ما غاديش تشوف الجدول فيه بزاف. عندك انت جوج غلات مثال، عندك غير الخوخ، قيد غير هذيك ديال الخوخ، طون ديال الخوخ شحال كياخد من هاد المواد وخليها عندك. غير الاخرين المعلومات اخرين، حتى الا بغى شي واحد مسكين بغى هذا، حتى انت دير الاجر، دير صدقه جاريه. حتى انت نقول له ها هاك، ها في المثال، ها البرقوق اش كيدي، البنان ها شحال كيدي، يقيدها حتى هو يستافد. وانت عندك غير شجرة ولا جوج شجرات، ولا عندك غير الفصه، ولا عندك غير الذرة، ولا عندك غير الشمندور والكسب، عندك جوج ولا ثلاثة ولا اربعة كاع ولا خمسة ديال الغلات، قيد المعلومات وخليهم عندك. هما نطولو شيخ في نطولو. ودابا وكاين في l'engrais كتسمى la loi du minimum، كما قلنا في الحليب الى عقلنا. الى اللي بغى يتبع يشوف شكون اللي عنده هذا الفيديو، واش مسجل ولا ما مسجلش. حنا هادشي كنديرو في سبيل الله، في سبيل الله، ما خصنا فلوس لا والو. الله يعطينا الايمان والصحه، والله يتوفانا الرزق ديالنا. الرزق كما قال النبي صلى الله عليه وسلم هو اللي كليتيه ولبستيه وصدقتيه، اما الاخر اكتسبتيه وستحاسب عليه. هذا هو رزقك، هو اللي كليتيه ولبستيه وصدقتيه، ما كاش. هذا هو الرزق ديالك، كاع ما تقلب على 16. حنا اللهم لك الحمد ما خصنا خير، حنا بغينا المعلومات. كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: اذا مات ابن ادم انقطع عمله الا من ثلاث: ولد صالح يدعو له، علم ينتفع به الناس، صدقة جارية. هذا الشيء اللي بغينا، هذا هو الهدف ديالنا. كنطلبوا الله يقبل منا ومنكم. La loi du minimum شفنا حتى في ديك البقرة بلي مرة اللي عطيناها 40 كيلو ديال l'ensilage de maïs، من ناحية ديال les EF عطات 12 لتر الى عقلتيو، وبين من ناحية المادة l'azotée عطاتك 3 لتر. شنو la loi du minimum؟ Le rendement est toujours proportionnel à l'élément le plus faible. وكيتثبت بعلميا، اللي قرا ال chimie يمشي يدير l'équation chimique وغيبان غتبان له. كذلك هنا في الارض، واخا يكون الجير كاين، واخا يكون l'humus كاين، واخا يكون هذاك، وخصك ال potasse مثلا او واحد المادة هي اللي ضعيفة، النتيجة كتكون proportionnelle، ما عرفتش نقول بالعربية بصراحة هذه، proportionnelle l'élément le plus faible. ديك المادة اللي هي قليله هي هو الميزان ديال ال rendement، بين واخا تزيد دوك المواد الاخرين، واخا تزيد ما يتزاد، ولكن الا زدتي واحد المادة اللي كانت قليله بحال نقولوا الفوسفات كان قليل وزدتيه، النتيجة غادي تبان. ما عرفتش فهمتوني، الله يفهمنا ويفهمكم. La loi هذه مهمة، كاينه في الكسيبه وكاينه حتى في الفلاحة، وحنا غادي نشوفوا هذا loi du minimum، manuel du minimum 33. Amélioration des propriétés chimiques. Loi du minimum. اش كتقول هذه؟ Cette loi s'énonce: le rendement des récoltes sont proportionnels à la quantité de celui des quatre éléments fertilisants qui se trouvent en plus petite quantité dans le sol, NPKCA. صافي، ها باش خص كل حاجه خص تكون متوزنه. قال لك: l'excès détruit, l'insuffisance nuit, l'équilibre produit. صدق الرسول، خير الامور اوسطها. كلشي الوسط الوسط. L'excès détruit، حتى في الماكله، حتى بنادم اللي كياكل بزاف وديك الشيء راه كيهلك الصحه ديالو. ماشي كثرة الماكله اللي كتصح كتهلك، l'excès. L'insuffisance nuit، ايه لا الماكله قليله ايه غادي تضعف. L'équilibre produit، الا كانت متوازنه كتعطيك الصحه. وعندك صحابك هذوك البقر، انا اللي كنشوف زعما فيه طون وديك، ما عجبونيش. هادو كياكلوا السيكاليم السيكاليم، la qualité, les mauvaises qualités. ايه، لانه هذاك الحوت les riches en protéines كيعطيك اللحم، ولكن la qualité، الجوده صفر. نعطيها الفسه الصحراويه والتبن والشعير والنخاله، ها هو الذوق ديال والربيع الطبيعي ديال مولانا الكريم. ما تشوفش ديك الصحه فيها. انا شفت الطور، التصويره كذبوني، فيه 9 طون من فرنسا، 9 طون. الراجل شادو من الراس، كيبان قدامه قد المش. باش و les hormones والادويه. واش هذاك اللحم واش يركولو؟ احنا عندنا البلدي، شوف غير البلدي، كيقول لك البلدي لذيذ. كونوا على بال، حنا la qualité, la qualité الا بغيتي. واش كتقول la loi؟ Cette loi s'énonce: le rendement des récoltes sont proportionnels à la quantité de celui des quatre éléments fertilisants qui se trouvent en plus petite quantité dans le sol. عندك l'azote، الفوسفات، البوتاس والكالسيوم، الجير. ها هو داخل حتى في les propriétés chimiques وداخل في les propriétés physiques. Loi de restitution، ها هي ترد البلاد، ترد الارض الماكله اللي داتك الغله. On doit restituer au sol les éléments fertilisés exportés. انه داك الليمون دا الاطنان، ديتي 30 طون في الكتار ولا 40 طون، راه شنو كلات؟ كلات المواد من الارض، ورد ليها، رد ليها. وبلا ما نطولوا دابا، غادي عطيتكم غير المقدمه لهادشي غادي طوال. الله يجازيكم بخير. احنا درنا المقدمه، دابا غادي نصيفط لكم بالفيديو les fiches techniques، هاد الدروس. اللي قاري الله يعاونو، يفهم، يدي الاجر، يوري للناس. حنا درنا علينا اللي علينا، وانتم حتى اللي ما قاريش يخبى عنده هاد المعلومات اللي عنده، هو ياخذ المعلومات ديالو. كما قلنا، عنده اربعه الغلات ولا ثلاثه الغلات، يشوف القيمه ديالهم يخدم بهم، والاخرين يخليهم عنده. حتى لو واحد بغى شي معلومات، حتى هو يدي الصدقه، حتى هو يدي الاجر، حتى هو يدي الاجر. هذا هو دابا، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على رسول الله، والسلام عليكم ورحمه الله. حنا غادي نصيفط لكم هذا الشيء. السلام عليكم.